السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم غادي نوريكم الطريقة ديال الخضرة مشوية في الفران. صافي هنايا عندي درت واحد الحبة ديال البطاطا، واحد الحبة ديال الفلفله، واحد الحبة ديال الدجاج. الا عندكم courgette حتى هي ديروها. ومن احسن بحال هكا كما تخلطوها كل حاجة ديروها بحدها. انايا خلطت كلشي. صافي درت التوابل، درت شوية ديال البزار، شوية ديال التحميره، وشوية ديال الملح. ولا عندكم تومة بودره ديروها حتى هي. انا ما كانش عندي التومه بودره، حكيت غير شوية ديال التومه. صافي شوية ديال الزيت. صافي هنايا كيما كتشوفوا خلطت كلشي. مع الطبخة كتجيني ساهله بزاف، احسن من نبقى كل حاجة ندير لها التوابل ديالها بوحدها ونعزل. انا خلطت كلشي في خطره وحده وصافي. لكن بحال هكا الجو تجي عندكم دائما بغيتو ديروا خضرة مرافقة شي طبق، من الاحسن ديروا كل حاجة بوحدها. انا كما وريتكم انا خلطت كلشي. صافي انا درت في هاد اللاطه هذا ديال الفران. الا كان عندكم لاطه كبيرة احسن. انايا جمعت كلشي فيها. لا وصلتوا حتى لهنا كنتمنى انكم تشتركوا عندي في القناة ديالي وتفعلوا زر الجرس. صافي انايا ندخلها في الفران، يكون مجهد والخضره راه كطيب. تخليها تقريبا شي 25 دقيقة حتى نص ساعة. الخضرة كطيب مزيان، كون في الفران مجهد كما قلت لكم، يكون déjà سخون. وهكا كتجي بحال المشوي في الزيت، وكتجي لذيذة ما تشبعوش منها. بسلامة عليكم.